السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم ومرحبا بكم متتبعي قناة نور بيوتي. اليوم إن شاء الله تحت طلب ديال العديد من البنات قالوا لي والو سينا عند جبيلو. أنا دابا جبتكم عند جبيلو محمد. شتي محمد باش يجبيك ما تقولوش لي جبيلو، المهم عرفوك بجبيلو ياك. جبلي جبلي. جبتكم اليوم البنات عند محمد، غادي نشوفوا عنده اشنو داير لنا، اشنو موجد لنا محمد اليوم. كاين جديد كاين هذا قول لي شنو كاين بخلاصه باش يكون هذا بدايه كاين الفيديو. الشوميز كاين لي روب كاين الكساوي كاين كلشي كاين كلشي اليوم بحال ديما كيما ديما. مخلطه سلعه مخلطه ديما بحال ديما. رقم الهاتف ديالك محمد 0674 03 14 29. قول لنا العنوان باش الناس اللي بغاو يجيو عندك يجيو عندك. باب مراكش زنقه الجديده شيكاغو. شيكاغو. مدينة بالنسبه قديمة. لا ليفريزو حتى كدير لا ليفريزو خارج كاين كازا وداخل كازا فيما بغاو فيما بغاو. فيما بغاو. اذا البنات مرحبا بكم تحت اليوم طلب عند ديالكم. محمد. غادي نوريكم اشياء جميله، شي حاجه زوينه تحت الطلب ديالكم. وشنو الثمن اللي كاين اليوم محمد؟ كلشي 50 درهم بحال العادة. كل شيء 50 درهم. كاين قبيات. الصربيت جداد ولكن سراول ديال السورفيت 100 جداد درهم 100 درهم. ولكن كاين اشياء البنات كثيره اليوم غادي نوريوها ليكم، بقاو معنا ما تمشيو فين. غنبداو بهاد بغوب ياك. اها اذا محمد غنبداو بهاد الغوب ياك. خدام على راسك مابقاش معول لمينا. لا والله كيجيو لي انا لا بنت لي ماني مش مشكل اجيو. لا انا كنسجل دابا سير. خليه مزيان باش يكونوا عنده الكواليس. هذه لي روب كتبدا من الاكس مو حتى ليكرا كتبدا من ميديوم لارج اكس لارج دوبل اكس لارج فيها 52 في لاطاي. 52 في لاطاي. محمد باقي كيحشم ما غيتكون خصني ندير دابا غير نديكودي لكم. لا ما خدامش لك هادشي يا احمد. ها هي وكتجي فوق الركبه شويه. البنات اللي كيديروا الفولا كيلبسوها مع لي بونطالون، واللي كيلبسوا غير لي روب كتجي روب بوحدها. وفيها ثلاثه ديال اللوانات. كاين هاد اللون. اها هاد اللون الثاني. كاين هاد اللون هذا. نفس لي طاي فيها من 38. كاين هاد النوار. نواري لابسه المانكان. دورها مانكان نشوفوها. ها هي نفس البوسه باش تبان نيت البنات من البوسه. الماركه لابسه فيها 38 باش تشوفوا نيت لاكوب كيفاش كتجي. والبنات اللي داير الفولا كيلبسوها مع لي بونطالون كتجي زوينه بزاف في اللبسه. وهنا كتقدر دير لها واحد السميطه والثوب ديالها سخون. هذه روب طويله غوت. كاين هاد لا روب هادي سون مونش ديك حتى هي عندها هاد الحزام. البنات اللي دايرين الفولا كيقدروا يحلوها من هنا كتولي او، واللي بغات تلبسها غوب كتجي مولون حتى تحت الركبه. الثوب ديالها راني نشوف الثوب ديالها سخون. واللون ديالها بلون كاسي فيها من السمول حتى الاكس لارج. الثمن ديالها 50 درهم. 50 درهم حتى هي. كلشي انا جنبيلو 50 درهم. عنده 100 درهم جبلو عاد تعرف. كاينه هذه. كاينه هذه. هذيك غنيه على التعريف بزاف الناس اللي كياخذوها وكيجيو لنا كليان ديالها. موسلين ليمون ديالها ترونسبارون. كاين البنات اللي كيلبسوها كسوه وكاين اللي كيلبسوها دي او. البنات اللي كيلبسوا مع اللي داير الفولا كيلبسوها مع البونطالون. دابا في الفيديو اللي مشينا غنلقاو كنتي كتهضري. نديرها هو مبغاش يدوي. مبغاش دوي اخويا. غندوي نغلف نديكوديها بلاتي. تديكوديري انا وديكودي هو. من السمول حتى الدوبل اكس ال. الثمن ديالها 50 درهم. كاينه هذه كريب لي مونج ديالها 3 كار كتجي فوق الركبه. هي كتجي او ولا كتجي كسيوه. واللي باغي يلبسها مع البونطالون كيقدروا يحلوها هنا. كاين الخياط حداه هو يوري لكم. كتحلوها من هنا وكتلبسوها او كتجي زوينه مع لي بونطالون. فيها من 38 حتى 42. الثمن ديالها الظهر ديالها ياك. هذه الظهر ديالها. خيط صوفه رقيقه فيها البوردو. كاين سلعه اللي عندي وعنده، كاين سلعه اللي عنده غير بوحدو. كاين هاد البوردو هادي فيها داويه هكا بالازرق والبيض كتجي كسيوه. الثمن ديالها 50 درهم. وفيها 3 لونات. طاي ستوندار لان كتلبس مولون فيها هاد اللون فيها البلو مارين. وكاين الكحل. انا ما عنديش كحل هو عنده كحل. ماشي معقول هادشي.
ويلي صافي خليته بابا يديو ليا ومشيت فيها. لا ما كاينش كاينه هادي كتجي او، كاين اللي كيلبسها غوب قصيوه في هاد لاستيك هنا. هادي اللي زوين فيها انها ستوندار، كتلبس من السمول حتى الاكس لارج. بياسه وحده اللي بقات عنده، كتيفات كيجيو طايحين، الثمن ديالها 50 درهم. ما كيدويش زي زون عندنا حنا. كاينه هادي موسلين زيتيه وفيها لي طاش بالنوار، فيها السمول والميديوم. كاين اللي كيلبسها غوب وكاين اللي كيلبسها او اللي بغيتو. زوينه مع شي فيست في البوردو ولا في البلو مارين. اهم. فيها السمول والميديوم، جوج بياسات اللي فيها. شوف ديالها لا طوال. هذا النوع ديالها. كاين هاد النوار حتى هي كلاسيك، كتجي حدا الركبه سون مونش. دائما هادو كاينين لي فيست اللي كيجيو معاهم. فيها لا طاي ديالها ميديوم، الثمن ديالها 50 درهم. كاينه هادي كتجي مولون ستريتش، الثمن ديالها 50 درهم. فيها سمول ميديوم لارج. هادي راه كتجي غوب. كاين هذا فيه بياسه اللي بقات، كيجي عريض. كاين اللي كتلبسو كسوه وكاين اللي كتلبسو تريكو. 100 درهم واحد اللي بقى في الغوز، والتريكو ديالو مونطوني ديال سيوفيت. كاين هذا بعد شويه ليه امين الله. هذا فيه جوج الوان. في هذا اللون هذا، هذاك الاخر لا. هو اللون الثاني ديالو. كاين هذا الكمام. هذا عاوتاني كاين البنات اللي كيحلوه من هنا، ودائما تنقول لكم كاين الخيط هذا هو محلول، وكاين اللي كتزيد فيه ماشي مشكل. هذا 50 درهم في هذا اللون وفي هذا اللون. فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين هاد لاغوب هادي، شوف ديالها سخون كيتيرا. فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن 50 درهم. كاين هاد بلو مارين ساتان دو سوا، كتجي غوب وكاين اللي كتلبسها او في هاد البتي بوش هنايا. الثمن ديالها 50 درهم، لا طاي 38 40. كاين هاد الكحله حتى هي غوب، فيها الجويبات هنا دومي مونش. البنات اللي كيلبسوا لي بوط طالعين وداكشي كتجي معاهم زوينه في اللبسه، ولا الليبر اللي بغا. و اون بتيت فيست، لا مارك ديالها معروفه، فيها 36 38، الثمن ديالها 50 درهم. كاينه هادي كتلبس غوب وكاين اللي كيتلبس او. عرفتي الا بغيتي تحلوها بنا كتحلوها. دائما تنقول لكم الخياط راه هو يديبانيكم، ما كاين الخياط حداه. الثمن ديالها 50 درهم في هاد اللون. السلام عليكم. فين اسمع محمد؟ في 4 الالوان ياك محمد. في هاد اللون. وفين الرابع؟ يلا بالي جبد. حاضين يا تلف ابقى ندوفا غير. لا ما قايلينش لي راه حنا غادي نجيو نصور. لا قلت لي ما جيتيش. قلت عليه وما جيتيش. هذا باش نسمعوا الصوت. كاين هاد الشكل هذا كيبان بحال تيشيرت عريض وفيه افتتاحات في الجنب. هذا كتلبس مع لي بونطالون كيجي زوين. الثمن ديالو 50 درهم والطاي ستوندار. الناس اللي كيقلبوا على قومجات كحلين، هذه لا طاي ديالها 40 دو بوش 38 40. شوف ديالها فيلافين كحله، عنده فيها غير بياسه. هذه درنا الفيديو. عندي هاد الكحله هادي عاوتاني مونش 3 كار، البنات ديال الكلاسيك. كتجي كولغون وحده اللي كاينه لا طاي 36. كاينه هادي بياسه اللي كاينه لا طاي ديالها 38. الثمن دائما 50 درهم. كاينه هادي عندها السنيسله هادي، فيها 38 40 42 44 46، والطول ديالها كيتيرا ولي مونج ديالها 3 كار. راه عنده لي بونطالون اللي كيجيو مع هادو، عنده بونطالون في كحل ديال 50 درهم. كاينه هادي
بقاو عنده فيها جوج بياسات، فيها 38 40. الثمن دائما 50 درهم. كاينه هادي بقاو عنده فيها جوج بياسات، فيها هاد البرودغي هنا، فيها 40 42. الثمن ديالها 50 درهم. عنده هاد لاغوب هادي كتجي زوينه في اللبسه، والفوق كتقدر ديرها اون بتيت فيست ولا كارديغون اللي بغيتي، شي حاجه قصيره. فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج، كتلبس حتى 46. الثمن ديالها 50 درهم. الناس اللي كيبغيو كول مونطي من السمول فيه من السمول حتى الاكس لارج، يعني السمول وكيتشوف ديالو كيتيري سمول ميديوم لارج اكس لارج. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد اللون ديالو نفس لي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن 50 درهم. عنده هاد القبيه هادي، كاين اللي فيها هاد الموتيف وكاين اللي سامبل ديالها، فيها سمول ميديوم لارج، الثمن ديالها 50 درهم. كاين هادي الكري وعندها المونش ديالها هنايا بالصوفه، هادو كري فونسي، فيها ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالها 50 درهم. كاين هذا التريكو العجيب كيجي لارج بزاف، كيتلبس مع لي بونطون طي اوت، واللي زوين فيه انه كيلبسوه حتى الموين 46 48. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هذا حتى هو مونطوني، الكمام كيجيو عراض، عنده الذهب لو سيال والقدام كري فونسي، حتى هو كيلبس من 38 40 42 44 46. الثمن ديالو 50 درهم. كاين هذا عنده لي مونش 3 كار فيه لاستيك فليد، وعنده هنايا مجموع فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن دائما 50 درهم. هذاك ديال عنده هذا كيجي زوين بزاف في اللبسه ديالو، فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالو دائما 50 درهم. كاين هاد لافيست غوز فيشيا سخونه، لا ماتيغ ديالها كتجي زوينه بزاف، كتجي قصيره صوتي، فيها سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالها 50 درهم. كاينه هاد الصفيفه هادي حتى هي كتجي قصيره، دائما سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاينه هادي شوف ديالها كيتيري، هادي فيها سمول ميديوم، الثمن ديالها 50 درهم. بقاو عنده فيها جوج بياسات، اللي عجباتو شي حاجه يسكرينيها ويصيفطها ليه في النما ديالو. كاين هاد الكارديغون هذا ديال الصوف رقيقه، شوف ديالو كيتيرا، فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، كيجي طويل حتى الركبه تقريبا فوق الركبه شويه. شحال من لون فيه؟ فيه غير هاد اللون سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين هذا فايتين دوزناه وكان سالو عاود جبناه عاوتاني، فيه سمول ميديوم لارج، مبقاتش فيه الاكس لارج. هذا الثمن دائما 50 درهم. كاين هاد لاغوب في النوار مونش 3 كار سخونه ديال البر، عند هاد الاكارو القدام بالبوردو والظهر ديالها في الكحل، فيها من 40 حتى 46. الثمن دائما 50 درهم. كلهم عنده هاد لي كاب في مود الموطار، عنده الزيتي فيهم من 38 حتى 52. كاين هاد الصفيفه بارد دائما لي طاي من 38 حتى 52. وكاين عنده البيض، الثمن ديالهم 50 درهم. كاين هاد لا شوميز
فيها 38 40 42 44 حتى 46 البنات، دائما الثمن 50. كاين هاد لا شوميز ديال لاطوال كيجيو كتاف طايحين، كتجي عريضه في اللبسه ديالها، عندها التصديفات هادو، ولي مونش عندهم هاد لي بلي كيجيو ستيل على فرونسيز. الثمن ديالها 50 درهم، فيها من 40 حتى 46. لي بوطون ديالها كاشي. لي بوطون ديالها كاشي، كتبان بحال فيست عادي، تقدر تلبسها اون فيست ماشي شوميز. لاطاي ديالها حتى 46 البنات، الثمن دائما 50 درهم. كاين هاد لا شوميز دائما كتسالينا وكنعاودو نجيبوها لان بزاف البنات كيطلبوها لينا، كتجي مع لي جين، كتجي مع لي جوب، مع شما لبستيها. فيها من 38 حتى 52، دائما 50 درهم في الثمن. كاينه هاد الطوسه العجيبه، فيها هادي البلو مارين ديالها، فيها 38 40 42 44، الثمن ديالها 50 درهم. شوف ديالها كيتيري ولا ماتيغ ديالها سخونه. كاين هاد البونطالون لارج، هذا كيلبس حتى 46 لان كيتيرا، كيجي لارج. راه هي مابقاش عندي ويلا جابهم، الثمن ديالو 50 درهم في هاد اللون. كاين عنده هذا حتى هو كيلبس من 38 حتى 44، كحل فيه بتي بوان بالبيض، الثمن دائما 50 درهم. كاين هذا كيجي طاي اوت، كيجي صوتي والبالمه عريضه من التحت، ها هو الثمن 50 درهم. فيه من 36، فيه من 34 36 38 40، الثمن دائما 50. عنده هذا البيض كلاسيك دو بوش، عنده سلسله في الجنب، فيه 38 40 42، كيجي صوتي من التحت، ما كيجيش طويل بزاف، الثمن 50 درهم. كاين هذا كيجي طي اوت وكيجي عريض من التحت، فيه لون واحد، الثمن 50 درهم. فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، شوف ديال الطرح كيجي زوين من البول. صحابات الكغون طاي عنده هذا بيج، عنده باندا في البيض، فيه 48 50 52، الثمن دائما 50 درهم. وعنده هنايا زياده ونقصان هنا، حيت هاد فيه هاد لاستيك هذا كيتجمع، وعنده هاد الصدفه، ها هو ملي كتجمعوه كيتنقص في لاطاي، الثمن ديما 50 درهم. عنده هاد البونطالون ديال البود، هذا امبيرميابل كيبان بحال سكاي، ها هو في هاد اللون هذا. لي طاي اللي فهاد احمد 36 38 40. فيه ثلاثه طايات، 36 38 40، الماركه ديالته ها هي. كيفاش الفلو ما عرفتش علاش دخلي لا، الثمن ديالو 50 درهم. هذاك بيس وحده. هذا كاين هاد اللون هذا، اللي بغى شي حاجه يتواصل معاه هو غايقول ليه هو الطايات اللي كاينين. هذا الطاي 40، دائما الثمن 50 درهم. عندك اللون الاخر تحطها ذهب. كاين هاد الكاط هذا كيجي ستريتش كغي، كيجي فيه الطول، الثمن ديالو دائما 50 درهم. هذا 38 40. كاين هاد لاكولور هادي برونز، هذا فيه غير 36 لاطاي، كيجيو زوينين بزاف في اللبسه، وفيهم الطول كيجي مولونط كيبان بحال الجلد، الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد لا شوميز هادي البنات كتجي طويله، كتقدري تحليها من هنا، بغيتي تحليها كتحليها، شوف ديالها كيتجبد، فيها هنا بحال بابيون، ولا بغيتي تاخديها مع هاد الكولون كيجي معاه زوين، ها هو. هذا فيه من 36 حتى 42، هذا 50. ها هي لا شوميز،
50 يعني 100 درهم بجوجهم. لا. كاين هاد البونطالون عاوتاني كلاسيك، تا هو كيجي زوين. هاد لاطاي ديال 40 42، تا هو تقدر ديرو مع هاد لاشوميز هادي. الثمن دائما 50 درهم سواد. كاين هذا فيه 38 40 42. الثوب ديالو كيستريتش، واللي زوين في هذا انه كيجي طي اوت. الثمن ديالو دائما 50 درهم. غادي نوريكم واحد الشوميز قصيره كتجي معاه زوينه. ها هي. برعنا محمد اليوم بسراول. مرحبا بك. هذا بالضيف. اه هذا هذا في كيتلبس بالما عريضه. شنو الطايط اللي عندك في هذا؟ هذا فيه 36 38 فيه 36 38 40، لان فيه طاي فوق طايتو كبيره. كذا طايشه كبيره. كيجي زوين في اللبسه. هذا كيجي عريض من الفوق كيجي حتى عريض من لتحت. التحت. كيجي طايح. الثمن دائما 50 درهم. هاد البياسه اللي بغيت نوريكم مع جيبه كتجي زوينه. هذا دابا كيجي طاي اوت، كتقدري تلبسي مع هادي وكدير اون بتيت فيست. هذا 50 والسوار 50. واش هاني نشوفوا لي طاي اللي في هادي. ها هي البياسه اللي كاينه في هذاك الدونطيل، ها هو في الكتاف. هذه زوينه بزاف. الطاي ديالها 38 40. صافي. كاينه هادي، هادو كلهم كيتلبسوا مع لي بونطالون كلاسيك. هذه لا طاي ديالها 38. الثمن دائما 50 درهم. كاين هاد الصومونش موسلين، كتلبسي هادي مع اون فيست كتجي زوينه. الثمن ديالها 50 درهم. فيها سمول ميديوم لارج. هادو كيتلبسوا كلاسيك مع لي بونطالون. هادو غران طاي صومونش. مع هادي راه كتلبس مع اون فيست. شوف ديالها كريب، عندها هاد السنيس اللور. هادي فيها 40 42 44. الثمن 50 درهم. غران طاي. كاين في هاد الموديل لي مونش 3 كار، حتى هي فيها 38 40 42 44. الثمن 50 درهم. كاينه هادي البياسه اللي بقات فيها 42 44. دائما هادو كلاسيك كيتلبسوا 50 درهم. صحاب اللي كيقلبوا على التيشيرتات في النوا سامبل، كاين هذا فيه ميديوم لارج اكس لارج. الثمن 50. فيه الكحل وفيه هذا البلوسيل هذا. كاين هاد اللعيبه كتجي قصيره صوتي، هذه كتجي مع لي بونطالون طاي اوت. فيها الدونطيل في الظهر. الثمن 50 درهم. دوك لاباس معاك حبات ديك الجوج ديك هذيك. كاين هاد لافيس ديال لولا في البيض كتجي زوينه بزاف. هذه فيها من 38 حتى 46. هذه نيت طاي كبيره. الثمن ديالها 50 درهم. كاين هاد اللون اخر الثاني ديالها. زيتي هادي 40 42. زيتي هذا. كيبان بحال كاكي. الثوب ديالها 40 سخون. 42. الثمن ديالها 50 درهم. كاين هاد لافيست كري لي مونش 3 كار كلاسيك، فيها من 38. فيها 38 40 42 44 46. الثمن ديالها دائما 50 درهم. كاين هاد لافيست كتجي قصيره كتجي زوينه بزاف. مونش 3 كار. هادي كتلبس مع لا جيب. هنايا عندها واحد بتيت كروشي هما هنايا 3 باش كتسد ما كيبانوش. بغيت تسديها كتسديها، بغيت تخليها محلوله كتخليها محلوله. دائما الثمن ديالها 50 درهم. فيها سمول ميديوم لارج. كاين الكري ديالها. الكري ديالها بقاو فيه غير شي بياسات قلال، يعني اذا خصك تعيطوا تسولوا على الطاي اللي كاينه. هذه راه بالنسبه لي في يديا 38 36 38. هذه كاين هاد بحال الكارديغون كيتلبس من الفوق. هذا واحد اللي كاين
لاطاي ديال 44 46 غري فونسي، الثمن ديالو 50 درهم. كاين هاد اللون الاخر ديالو، هادو كيتلبسو مع لي غوب، لا كانوا بالسميطات، لا كان عندك شي ديباردور كتلبسيه غير من الفوق، الثوب ديالو كيتيري دائما 44 46 الطاي ديالو، الثمن ديالو 50 درهم. كاين عندي هاد الصايه هادي فيها الكغون طاي اللي كيلبس الصايات، كتجي فوق كتجي على الركبه، لاطاي اللي فيها حتى 52 حتى 52. 52 كغون طاي مرحبا بهم. اذا الفيديو ديالنا البنات كان كله 50 درهم من البدايه حتى لدابا. وما تنساوش انكم غير تشاركوا في القناه الى اول مره غتشوفوها، وتخليو لي كومونتير. وكذلك ما تنساوناش ملي جيم الى عجبتكم هاد الحويجات اللي وريناكم اليوم، الى عجبكم خليو لينا جيم. اكيد الا عجبتكم الحلقه بهذا المعنى خليو لينا جيم. دابا غادي ندوزو للسروال ديال السيرفيت ديال 100 درهم عند محمد. بالنسبه للسروال السوفيت اللي عنده هاد اللون كراميل، فيه سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن ديالو 100 درهم. هذا هو كيتلبسو طاي اوت ديال تركيا. كاين عنده هاد الغوز حتى هو سمول ميديوم لارج اكس لارج. كاين عنده هاد الكغي نفس لي طاي سمول ميديوم لارج اكس لارج، الثمن 100 درهم. وغنختمو بهاد البوردو حتى هو سمول ميديوم لارج اكس لارج، دائما الثمن 100 درهم. واللي عجبته شي حاجه يسكرينيها ويصيفطها لمحمد. وكاين هاد الخزي ما شفتوش حتى هو سمول ميديوم لارج اكس لارج، اللي عجبتها شي حاجه تسكرينيها وتصيفطها لمحمد في النمره ديالو. واللي بغات تجي عندو مرحبا بها، راه تيحل من 10 الصباح حتى 7 ديال العشيه. واللي بغى ليفريزون كاينه في كازا وخارج كازا. واللي بغى يجي عندنا يجي عندنا مرحبا به. عنده مرحبا به. انا غادي يكون البنات سالا الفيديو ديالنا اكيد، وكاين بزاف ما يتشاف. كل مره ان شاء الله نبينو عنده لكم، الجديد، دائما عنده جديد، دائما غادي نبداو نبينو لكم نشجعوه وبقاو تجيو عنده. صح. مرحبا وما بكم. تنقصونيش انا وتجيو عندو ما يكونش فيكم قوالب. لا ما تخافيش، حتى الاولاد يجيو عندو هوايا. هنا البنات غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا. هادو باش يشوفوا هاد لي شوميزا قبيله ما بينيتهمش ليهم. كاين هاد البوردو، هادي بياسه اللي بقات لا طاي 38، حيت عنده بياسات زوينين فيهم بياسه، يعني تقدر وحده تجي تاخذ هاد اللونات كلهم. كاين هاد البلو مارين حتى هي 38، وكاين هاد لا كولور هادي. هادو خاطين مع لي بونطالون كلاسيك 50 درهم. وتا مع الجين الثمن 50 درهم. الفيديو ديالنا ديال اليوم كله كان 50 درهم عند محمد، شي حاجه قليله اللي غير عندك 100 السيرفيت درهم اللي دوزناها ديال ب 100 نايك. درهم، التريكوات ديال نايك. صافي البنات، هنايا الفيديو ديالنا تسالى. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه الى اول مره غتشوفوها، وتشجعونا. ونتلاقاو ان شاء الله الاسبوع القادم كذلك عند محمد. مرحبا بكم. مرحبا بكم عند محمد، وخليتكم في امان الله. الى اللقاء.